معنوياتك؟ خير من الله. يعني استرخي قدامي. ان شاء الله. شو راح تسمعنا؟ اقول زماني شنو شنطاني علي من ما نجدوا علي ينشد علي من ادور شمالي من نار وعلى يمين الشمس من فوق احس طاحت علي. توفيق. ان شاء الله الجميع. راح اسمعك بيت الله ايش كثر زادوا حجاجه او حجه وقع بس انشق حجاجه، اجوا خطار جبت لهم حجاجه، شو قال عمي ذا مو مال كفيل انا اخذ. توفيق. اهلا مالك، شلونك حبيبي؟ شلونك زين مرتاح؟ نسمع منك؟ ان شاء الله. يلا. على ريجي، على ريجي شهق الدمعات بيها عيون، يل طيوفك خناجر خناجر بالعيون تهز، اش كثر لولة خدود بطيحة الدمعات، اغمضهن واحس من الجفون تهز. انا الما نمت ليلي، ما نمت ليلي وعاتبن نجوم، ونوم بالليالي من نحيب تفز. يا غايب علي مو شمس باكر جاي، صبح قارون قلبه بالحزن يكنز. اجز كل غلط منك، اجز كل غلط منك بادر وانساه، وانت بذكريات الحلوة دوم تشز. هديه بايد شامت قلبي ها ما جاك، يلب وجه اللي يحبك ضحكه ليش تعز. لا تعاشر شمر قدام عين حسين، وتجرب عرق روحي وانا شجرة عز. ولا تعاتب قمر ما جاب لخته الماي، بس قدر الحالة تشوف لخته يدز. لا تعاشر شمر قدام عين حسين، وتجرب عرق روحي وانا شجرة عز. ولا تعاتب قمر ما جاب لخته الماي، بس قدر الحالة تشوف لخته يدز. كاروك الورد، كاروك الورد نومتك وترتاح، كاروكي جمر باثنين يديك تهز، كل لعبة محيبس عمره صار وياك، وانا بلا جفوف تقول لي، وانا بلا جفوف تقول لي. شكرا.